شباب ريحة خايسة. طفى. شباب بالاخير تعالوا نشوف هاي بيبي اشو عندهم بجمعة العيد بالرويال مول وغيره. تفضلوا. ابو زكور، السلام عليكم. اهلا اهلا ابو خالد. هاي تقبل طاعتك. منوركم. عودتنا بكل مناسبة يكون عندك شيء مميز. تمام. شو في اليوم لمتابعينا؟ معلم شغله بسيطة، طعم العيد، تاخذ قطعه كاش الثانية ببلاش. قطعه كاش والثانية ببلاش. بس. طيب عندي 4 اولاد. ولدين علينا ولدين علينا. عندي 6 اولاد. 3 ب3. الله اكبر. اسمع. تكرم. ابو زكور الحبيب، ما قلت لنا لايمت هذا العرض؟ معلم الصالة مليانة، بس فضيت خلصنا. ما شاء الله. يعني شباب. عندك من الجمعة للجمعة. شباب شايفين الصالة؟ صالة مليانة، إذا إجوا لقوها فاضي مشكلتهم. مشكلتهم. هن تأخروا. بس بالرويال؟ رويال، فينيسيا مول طابق الأرضي، مول الحمراء الطابق الثالث جنب المصعد، وبدانا بسوق الصاغة. ما شاء الله. يعني بكل أفرع هاي بيبي. اللي ما لبس خليه يلبس أبو حسن. لحقوا حالكم إذا جيتوا لقيتوا المحل فاضي ترى مشكلة. أنا راضي التعلوب بقى روحنا له الريحة. أيوه حطك على راسي.